وانت علاش ما ديريش حل لروحك؟ واش من حل بغيتني ندير تا؟ بابات بنتك هذا ما ديرلكش حل ولا؟ ما بغاش يستعرف واش راح ندير له. جاتني الدنيا هذه فرحت بيك، بغيت الناس الكل يقبلوك. يا نزيد بك انا نحرقها بيا بالكبوله هذيك تاعها. بغيت تكون عندنا دار تعيشي فيها حياة مليحة. كفاح تحب بحياتك دوك انت هكا طالعه هابطة من طونوبيل لطونوبيل. سمحيلي ما قدرتش. شوفي عندك نص ساعة تجي تديها ولا نخليها فم الباب ونروح، راكي تعرفيني نديرها. بنتي جيبوا لي بنتي، وين ديتوا لي بنتي؟ احبسي احبسي احبسي. بنتي ما نقدرش نخليك مع الوحوش هذو. حرام حرام حرام. عرفتي قدام الخطرة وانا نحاول فيك ارواحي ارواحي ارواحي، ما تمسخريش، دار دارك، مرحبا بك في كل وقت. C'est juste un truc, rien n'est gratuit dans la vie. هيا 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 روحي وراي رايحة. Je l'aime cette fille. Moi aussi. عجب بنتي يعني نسكري فيه باش ما يصرالهاش كيما صرالي.